خواتاتي، صحة فطوركم. راني جيت enfin بنت وجبت لكم البشارة. الحمد لله يا ربي، الحمد لله سلكت والبيبية جات enfin شرفتنا en bonne santé. ما بنتش parce que كنت مريضة بزاف، هذا وين قدرت نرفد راسي. الحاجة الاولى اللي درتها في التليفون وجيت نطمنكم عليا. ميرسي كاع اللي سقساو عليا، ميرسي على كاع les messages تاعكم. والله غير ما نسيتكمش، انا في الطابله وندعي لكم، دعيت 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 دعيت. كيما نقول لك الله يجعلها دعوه مستجابة ان شاء الله يا ربي. Sinon نحبكم بزاف ونموت عليكم. C'était pas du tout facile. كي نريح ان شاء الله راني نجي نحكي لكم. Mais الحمد لله، كيما نقول لك الواحد كي يكون bien وتشوفي ال bébé لاباس هذاك هو الصح. الحمد لله يا ربي.